دابا غادي نشوفو la vitesse في ال repère sphérique. عندنا OM هاد vecteur position، vecteur position هو OM هو هذا. عندنا ER كيساوي هادشي هذا، E thêta كتساوي هادشي. الغوكس اللي ما شافش، اللي بغى يعرف كيفاش جبدنا هادشي يشوف الفيديو اللي غيبان لتحت، يدخل ليه وغيعرف كيفاش درنا هادشي. Donc حنا بغينا نحسبو دابا la vitesse. قلنا la vitesse شناهي؟ هي d، يعني الاشتقاق ديال vecteur position، دلالة الزمان. Vecteur position شنو فيه؟ ها هو عندنا هو R ER، يعني ديال dt ديال R ER. ها اش كيساوي؟ كيساوي R point ER زائد R d ER على dt. كنديرو الاشتقاق ديال هادي في هادي، ها هو زائد هادي في الاشتقاق ديال هادي اللي هو هادي. هادي ما عندناش فيها مشكل، عندنا مشكل هنا في d ER على dt. غنجيو نشوفو d ER على dt اش كتساوي؟ هي d على dt ديال ER. هاد ER غادي اللي كتبنا هنايا اللي هي sinus thêta rho plus cos thêta k. نديرو الشقاق، الشقاق هنايا هنا راه عندنا جوج، عندنا غنديرو عاوتاني الشقاق ديال هادي في هادي حيت مع rho كتحرك، زائد هادي في الشقاق ديال هادي. هنا لا، هنا غنديرو الشقاق ديال هادي في هادي صافي. علاش؟ حيت ملي درنا هادي في الشقاق ديال هادي، الشقاق ديال k كيساوي zéro، مع عندنا ال repère هنايا هاد k هادي كتبقى fixe، الاخرين les vecteurs الاخرين كيبقاو يتحركوا، يعني كنقدر يعني des variables خاصنا ضروري نديرو لهم الشقاق. K ديما الشقاق ديالها كيمشي ل zéro مع ديما fixe. Donc نبداو sinus thêta، الشقاق ديالها هو thêta point cosinus thêta rho زائد sinus thêta في الشقاق ديال rho. Rho الشقاق ديالها هو phi point E phi. اللي بغى يعرف هذا يدخل الفيديو اللي غيبان لتحت. Donc thêta point cos thêta rho زائد sinus thêta في الشقاق ديال d rho ل dt اللي هو phi point E phi زائد ما غتخرج زائد هنا الشقاق ديال دابا هذا الشقاق ديال cosinus هو moins thêta point sinus thêta في k. الاخر مشى ديما الشقاق مثلا ديال cosinus thêta كنديرو الشقاق ديال هادي اللي داخل اللي هو thêta point فالشقاق ديال ال cos، الشقاق ديال ال cos راه هو moins sin صافي. هادشي اللي عطانا. Donc d R على dt هو هذا. نجيو نشوفو واحد الحاجة هنايا، نشوفو هادي وهادي اشنو عندنا. نعملو ب thêta point، thêta point facteur de cos thêta في rho moins sinus thêta k زائد هادي زائد sinus thêta phi point E phi. هادي شناهي؟ هادي هي هادي E thêta، هاهي cos thêta rho، هاهي cos thêta rho moins sinus thêta k، هاهي moins sinus thêta k. Donc تساوي thêta point E thêta، قلنا هادي E thêta plus sinus thêta phi point E phi. هادي هي d R على dt. نجيو دابا نعوضوها فين؟ في ال vitesse هنا. Donc la vitesse قلنا اش كتساوي؟ R point ER plus R في d R على dt. هاي d R على dt حسبناها، يعني هادشي يعني R thêta point E thêta plus R phi point sinus thêta E phi. Donc هادي هي ال vitesse اللي هذا هو vecteur vitesse، ال vitesse في ال repère sphérique.